إغلاق مئات القنوات خلال الساعات القليلة السابقة بسبب سياسة المحتوى المخادع والغير مرغوب فيه والممارسات المخادعة. خليني بس أقول لك على حاجة، إن السياسة دي ليها عوامل كتيرة جدا وليها حاجات كتيرة جدا منصوص عليها من خلال يوتيوب في منتدى مساعدة يوتيوب. بس خليني أقول لك برضو على حاجة، على أشهر الحاجات اللي خلت القنوات خلال الفترة الأخيرة تتقفل بسبب سياسة المحتوى المخادع ده، وهي ملخصات المسلسلات. هنا بيقول لك ماذا يحدث في حال نشر محتوى يخالف هذه السياسة. إذا نشرت محتوى يخالف هذه السياسة يجوز لنا تعليق ميزة تحقيق الربح أو إغلاق قناتك أو حسابك. يعني ممكن إن هو يعلق لك ميزة تحقيق الربح تبقى قناتك غير مؤهلة للانضمام لبرنامج شركاء يوتيوب، يا إما يغلق لك قناتك بشكل كامل، يا إما يقفل لك أصلا حسابك من على جوجل اللي هو موجود عليه القناة. طب إيه بقى موضوع تلخيص المسلسلات والكلام ده؟ خليني بس أقول لك على حاجة، إن موضوع تلخيص المسلسلات ده بينقسم للعديد من الفئات بتاعة الناس. يعني إيه الكلام ده؟ يعني هنقسمهم مثلا لثلاث فئات من الناس. في الفئة الأولانية خالص اللي هي بتبقى طالعة حاطة المسلسل كله على القناة بتاعتها، بس الفئة دي بيبقى معاها أصلا الحقوق بتاعة الملكية بتاعة المسلسل، بيبقى معاها بمعنى أصح بيبقى معاها التراخيص بتاعة المسلسل. فساعتها اليوتيوب ما يقدرش إن هو يقرب لها ولا يقدر إن هو أصلا يجي جنبها بأي حال من الأحوال، لأن التراخيص بتبقى مع القناه دي. طيب هنيجي على الفئه الثانيه او الفئه اللي بعدها، وهي الفئه بتاعه منشئ المحتوى اللي بيجي بيطلع قدام الكاميرا بنفسه وبيبدا ان هو يلخص المسلسل، حتى لو استعان مثلا بدليل او دليلين من المسلسل عن طريق صور او عن طريق فيديوهات بسيطه، بس بيبقى طالع بيتكلم بنفسه قدام الكاميرا وبيبقى طالع هو قدام المشاهد وبيبقى بيلخص له المسلسل. وده برضه ساعتها اليوتيوب ما يقدرش ان هو يجي جنبه ولا يعمل له اي حاجه اطلاقا، لان خلاص انا كده كده انا طالع بنفسي بتكلم وطالع بنفسي انا بشرح او بلخص بمعنى اصح، فاليوتيوب ما يقدرش ان هو يعمل للقناه بتاعته اي حاجه. طيب هنيجي بقى على الفئه الثالثه، من الناس. والفئه الثالثه من الناس دي بقى بتنقسم برضه هي ذات نفسها او بتتفرع ذات نفسها لكذا حاجه. ايه هي بقى؟ الحاجه الاولانيه وهي منشئ المحتوى اللي بيجيب صور من المسلسل وبيجي يروح داخل على برنامج المونتاج، بيروح رصص الصور دي كده كلها جنب بعضها على برنامج المونتاج، ويبدا ان هو يعمل تعليق صوتي او بمعنى اصح يلخص المسلسل بصوته، ويجي يروح واخد الفيديو زي ما هو كده يروح رافعه على يوتيوب. طيب ايه المخالف في المحتوى ده؟ خليني اقول لك بس حاجه، ان المحتوى الصوري اللي هو محتوى عباره عن صور ده اليوتيوب اصلا ما بقاش ان هو بيقبله خلال الفتره الاخيره، و95% من القنوات اللي المحتوى بتاعهم محتوى صوري ما بيتقبلوش في برنامج شركاء يوتيوب، وممكن ميزه تحقيق الربح عندهم تتعلق فيما بعد. فدي كده الحاجه رقم واحد اللي هي ممكن ان هي تعمل لك المشكله، ان انت المحتوى بتاعك يكون محتوى صوري واليوتيوب اصلا ما بيقبلش المحتوى الصوري. هنيجي بقى على الفئه الثانيه، والفئه دي انا بشوفها كتير جدا في منشئين المحتوى برضه خلال الفتره الاخيره، او اللي متجهين ان هم بيلخصوا مسلسلات او المحتوى بتاعهم تلخيص مسلسلات. ان هو بيجي بيروح حاطط لك مثلا صوره مصغره ويجي يروح حاطط لك عنوان، والصوره المصغره دي تكون صوره مضلله او بمعنى اصح تكون صوره لمسلسل معين، والعنوان برضو يكون لنفس المسلسل. وجيت انا مثلا بحثت عن اسم المسلسل فظهر لي الفيديو ده، جيت انا دخلت على الفيديو لقيت ان الفيديو اصلا ولا بيحاكي مسلسل ولا بيحاكي اي حاجه خالص، او بيبقى بيقدم مسلسل غير اصلا اللي انا بحثت عليه على يوتيوب. يعني انا مثلا جيت بحثت على مسلسل معين على يوتيوب، ظهر لي في نتائج البحث الصوره المصغره بتاعت المسلسل ده، ان فيديو فيه الصوره المصغره بتاعت المسلسل ده، والعنوان برضو بيتكلم عن عنوان المسلسل ده. يبقى اذا كده ان انا لما اعمل نقره على الفيديو المفروض ان انا ادخل اتفرج اصلا هيطلع لي المسلسل اللي انا طالبه، مش ادخل على الفيديو جوه الاقي محتوى الفيديو مخالف خالص او مسلسل تاني اصلا انا مش عايزه، يا اما محتوى الفيديو من جوه حاجه تانيه خالص ملهاش اي علاقه بالمسلسلات. وساعتها المشاهد لو بلغ اليوتيوب او عمل ابلاغ في القناه دي او عمل ابلاغ في الفيديو ده، كده اليوتيوب له الحق ان هو يقفل لمنشئ المحتوى القناه دي بسبب سياسه المحتوى المخادع وسياسه المحتوى الاحتيالي. لان انت كده معلش انت كده خليت المشاهد ان هو ينكر على الفيديو بتاعك، او خليت المشاهد ان هو يدخل على الفيديو بتاعك ويعمل لك نقره على الفيديو بتاعك وتاخد مرات ظهور على الفيديو بتاعك، والفيديو اصلا بتاعك مش بيكون بيقدم الحاجه اللي المشاهد اصلا عايزها. فكده المشاهد له الحق ان هو يبلغ على الفيديو ده، وفي نفس الوقت الفيديو ده لما البلاغ يوصل ليوتيوب يقدر ان اليوتيوب من خلال البلاغ ده ان هو يقفل لك القناه بتاعتك بسبب سياسه المحتوى المخادع. نيجي على الفئه الثالثه من الناس، والفئه الثالثه من الناس دي حرفيا كارثه، دي حرفيا مصيبه. الفئه الثالثه من الناس دي وهي فئه منشئين المحتوى الجدد، فئه منشئين المحتوى اللي لسه بيبقوا داخلين يوتيوب مش فاهمين اي حاجه في اي حاجه خالص، ولا قاريين على سياسات ولا قاريين على اي حاجه. مع كامل احترامي طبعا للجميع، احنا كلنا كنا داخلين يوتيوب مش فاهمين اي حاجه اطلاقا، وبدانا مع الوقت ان احنا نفهم، وبدانا مع الوقت ان احنا نتطور في المجال بتاعنا. بس انا بتكلم عن حاجه معينه، الناس اللي هي بتبيع ساعات. يعني ايه الناس اللي هي بتبيع ساعات؟ يعني بكل بساطه انا دلوقتي واحد منشئ محتوى جديد، جيت دخلت اليوتيوب، انا مواجه مشكله في تحقيق ال 4000 ساعه، ومواجه كمان مشكله في تحقيق
هي ال 1000 مشترك. فانا بلجأ ان انا اعمل ايه؟ بلجأ ان انا اروح لحد اقول له النبي انا عايز اشتري ساعات، او النبي انا عايز اشتري مشتركين، لان الساعات عندي انا مش عارف ان انا اجمعها، والمشتركين عندي مش عارف ان انا اجمعها. بمعنى اصح منشئ المحتوى بيبقى داخل يوتيوب بيبقى فاكر ان اليوتيوب سهل في الاول، بيبقى فاكر ان اليوتيوب ان هو اول فيديو ان هو هينزله هيجيب مئات الالاف من المشتركين ومئات الالاف من المشاهدات، والموضوع مش كده خالص. لكن منشئ المحتوى بيبقى داخل بيبقى عايز الحاجه اللي هي ايه؟ الحاجه اللي هي السهله بمعنى اصح، الحاجه اللي هي تنجز معاه، فبيلجأ ان هو يروح يشتري مشتركين ويرجع ان هو يروح يشتري الساعات بتاعته. لما بيروح عند بعض الناس بيروح عامل ايه؟ طيب انت دلوقتي عايز تشتري الساعات، طيب تمام، احنا هنعمل ايه بقى؟ انت هتنزل فيديو، الفيديو ده هيكون مكون من حاجتين. الحاجه الاولانيه ان انت هتعمل في الفيديو ده هتحط فيه في الاول مسلسل، هتشوف اي مسلسل انت عاوزه، او هتشوف مثلا مسلسل رائج، او هتشوف مثلا مسلسل عليه البحث كتير، هتحط المسلسل ده في اول الفيديو. بعد ما تحط المسلسل ده في اول الفيديو هتيجي على الجزء الثاني من الفيديو هتحط اي فيديو ليك، ايا كان بقى المحتوى بتاعك ايه. انت مثلا المحتوى بتاعك طبخ، المحتوى بتاعك بيتكلم عن اي حاجه، بتشوف اي فيديو ليك عموما بتروح حاطه جنب المسلسل في المونتاج، وبتخلص الفيديو من المونتاج وبترفعه على يوتيوب. يبدا ان هو يشتري لك عليه الساعات، يبدا ان هو يشتري لك عليه المشتركين. بعد كده يجي من حاجه عندنا في القناه، يعني انا لو جيت دخلت مثلا على القناه بتاعتي كده، وليكن مثلا ان ده الفيديو اللي احنا حاطين فيه المسلسل وحاطين مثلا فيديو تاني لينا، تمام، بنيجي بندخل مثلا على الفيديو ده، خلاص الفيديو ده كده اترفع على يوتيوب، اشترينا عليه الساعات بتاعتنا، جبنا ال 4000 ساعه والدنيا تمام، فخلاص اشترينا مشتركين واشترينا الساعات، فكده القناه المفروض ان هي مؤهله ان هي تبدا للانضمام لبرنامج شركاء يوتيوب. هنا بقى بيعملوا لعبه زي الزفت، ان قبل ما هم بيدخلوا او بيعملوا انضمام لبرنامج شركاء يوتيوب بيجي بيدخلوا كده على الفيديو في حاجه هنا كده اسمها اداه التعديل. لو جينا دخلنا على اداه التعديل دي، اداه التعديل دي احنا ممكن ان احنا نقص منها اي جزء من الفيديو. يعني انا مثلا عايز اشيل الجزء ده من الفيديو، هنا عندك قطع الفيديو او اقتصاصه او دمجه، فبيجي بيدخل على اداه التعديل هنا، بيجي بيروح شايل خالص الجزء اللي هو بتاع المسلسل اللي هو اصلا مخالف، ويسيب منه الجزء الثاني اللي هو بتاع الفيديو الاساسي بتاعه. طبعا ودي حاجه مع كامل احترامي للجميع، دي حاجه متخلفه من ضمن الحاجات اللي بتحصل خلال الفتره الاخيره، لان انت كده لو فاكر ان انت بتضحك على يوتيوب، فاليوتيوب حرفيا مش غبي. اليوتيوب وهو اصلا لما بيجي بيراجع بيروح راجع للفيديو الاصلي اللي كان موجود، لانه هو بيعرف ان الفيديو ده اساسا هو معمول عليه تعديل من قسم بتاع التعديل، فبيروح راجع للفيديو الاساسي، بيكتشف ان الفيديو الاساسي اصلا انت فيديو مش ملك ليك، ولا الفيديو اصلا بتاعك، والفيديو اصلا مخالف للسياسه، فبتروح خارجه القناه بتاعتك برضه من برنامج شركاء يوتيوب، او بمعنى اصح بيجوا بيردوا عليك فيها، وهي بعد ما تخلص من المراجعه يقول لك ان القناه بتاعتك مخالفه لسياسه المحتوى المخادع والممارسات المخادعه والاحتياليه. ففهمتوا الفكره ماشيه ازاي؟ فهمتوا الناس بتعمل ايه؟ فهمتوا انتوا بتقفلوا قنواتكم ازاي؟ انتوا اللي بتقفلوا قنواتكم بايديكم. افهموا الدنيا ماشيه ازاي واعرفوا الدنيا ماشيه ازاي، وقبل ما تعملوا اي حاجه، قبل ما تضيعوا تعبكم وتضيعوا مجهودكم، افهموا الدنيا ماشيه ازاي الاول. تعالوا نرجع بس على سياسه المحتوى المخادع كده، تعالوا ناخدوا بقى نبذه كده مختصره عن الموضوع ده. هنا الفيديوهات الغير مرغوب فيها، دي الحاجه. الحاجه الثانيه البيانات الوصفيه والصور المصغره المضلله، هو ده اللي انا كنت بتكلم عليه من شويه، ان انت ممكن تكون حاطط صوره مصغره ويجي المشاهد يجي يروح داخل على الفيديو ما يلاقيش الحاجه اللي انت بتشرحها في الصوره المصغره. يعني انا مثلا هنا على قناتي الصوره المصغره مثالا بتاعه الفيديو ده، هنا بيقول لك ايه؟ احد اسباب عدم وصول رقم التعريف الشخصي. الفيديو ده انا بتكلم فيه عن الاسباب اللي ممكن فعلا رقم التعريف الشخصي ما يوصلكش. انا مثلا لو جيت ممكن ان انا احط على الفيديو ده، ممكن ان انا احط عليه صوره مصغره، اقول مثلا ايه؟ انا قابلت ميسي امبارح مش عارف فين. طب ما هو كده لما بيجي بيدخل المشاهد على الفيديو هو داخل على اساس صوره معينه، وداخل على اساس عنوان معين، لقى ان محتوى الفيديو من جوه هو مختلف خالص عن الصوره وعن العنوان، فبيجي بيروح مقدم بلاغ فيك، وهو ده اللي بيعمل لك حرفيا المشكله. هنيجي على الحاجه اللي بعدها، المحتوى المخادع. هنا بيقول لك محتوى يقدم هدايا نقديه او يوهم المشاهدين بامكانيه جني الارباح بسرعه، او يتبع خدعه التسويق الهرمي وارسال المبالغ الماليه بدون اي منتج ملموس ضمن بنيه هرميه، اللي هي المواقع بمعنى اصح، او البرامج اللي هي بتبيع الكوينز والكلام ده، اللي هي يقول لك مثلا اتفرج على ايه هتاخد كذا كوينز، هتعمل كذا، هتقوم بمهمه معينه هتاخد كذا كوينز، هي الحاجات دي بالظبط. نيجي بقى على الحاجه اللي بعد كده، والحاجه دي حرفيا برضو كارثه من ضمن الكوارث، وهي التحفيز الغير مرغوب فيه. التحفيز الغير مرغوب فيه هو محتوى يبيع مقاييس تفاعل مثل المشاهدات او المعجبين او التعليقات او اي مقاييس اخرى على يوتيوب، ويشمل ذلك ايضا المحتوى الذي يهدف فقط الى رفع عدد المشتركين او عدد المشاهدات او غير ذلك من المقاييس، مثل اقتراح الاشتراك في قناه صانع محتوى مقابل اشتراكه في قناتك، وهو ما يعرف ايضا باسم تبادل الاشتراكات. تعالى بقى كده معايا عشان نفهم الدنيا ماشيه ازاي. الموضوع ده هنا تحديدا، او الموضوع اللي هو التحفيز الغير مرغوب فيه ده،
كده بيشمل شراء المشاهدات، ان انت بتشتري المشاهدات عن طريق السيرفر، ان انت بتشتري الساعات برضو عن طريق السيرفر، ان انت بتشتري المشتركين عن طريق السيرفر، ان انت بتشتري الاعجابات او اللي هي اللايكات بمعنى اصح عن طريق السيرفر. كل ده مخالف لسياسات يوتيوب. وعلى فكره الفئه دي من الناس او الفئه دي اللي من منشئين المحتوى خلال الفتره بقى اللي جايه ان شاء الله دي حرفيا اليوتيوب مش هيحلها، اليوتيوب حرفيا هيركز معاها بشكل كبير جدا. وهنتكلم عن الموضوع ده في فيديو تاني عشان ما نخرجش من موضوع فيديو النهارده. كل الحاجات دي طبعا مخالفه تماما لسياسات يوتيوب. وايضا تبادل الاشتراكات اللي هي بمعنى اصح اشترك لي واشترك لك، صب فور صب. تبادل الاشتراكات يعتبر مقاييس تفاعليه واليوتيوب بيبقى عارفها، ولو حتى حد بيعمل كده واليوتيوب سايبه دلوقتي لكن مش هيسيبه بعد كده، لان في حاجه برضو انتم مش عارفينها ودي دايما اللي انا بقولها لكتير جدا من الناس. انا ممكن ان انا اكون القناه بتاعتي مخالفه، ممكن ان انت برضو تكون القناه بتاعتك مخالفه، ممكن القناه بتاعتي انا بقدم فيها فيديوهات مخالفه وانت بتقدم برضو في قناتك نفس الفيديوهات المخالفه اللي انا جاي بقدمها في قناتي. ممكن يحصل ايه بعد كده؟ ممكن يحصل ان تيجي قناتك انت تتقفل وتيجي قناتي انا تفضل موجوده على يوتيوب. طب ازاي ده؟ عشان بيقدم نفس المحتوى المخالف بتاعي، ازاي انا قناتي اتقفلت وهو قناته شغاله؟ وممكن يحصل العكس، ممكن انا قناتي تتقفل وانت قناتك برضو هي اللي تفضل شغاله، على الرغم ان احنا الاثنين بنفس المحتوى. بس خليني اقول لك على حاجه، ان هنا اليوتيوب هو مش بيواجه او مش بيهاجم بمعنى اصح المحتويات المخالفه كلها بشكل مفاجئ، بياخدها بشكل تدريجي وعلى حسب المراجعه اللي هو بيراجعها. يعني ايه على حسب المراجعه اللي هو بيراجعها؟ يعني بكل بساطه هو في نوعين من المراجعه هي ممكن تحصل على القنوات، المراجعه اليدويه والمراجعه الالكترونيه اللي هي بتبقى عن طريق روبوتس والكلام ده. فهو مش بيواجه كل المخالفين مره واحده، هو ما بيعملش كده، هو يعني دورك جاي بس هو هيجي بالتدريج لا اكتر ولا اقل. حتى القنوات المخالفه دلوقتي على يوتيوب واللي احنا عارفينها والقنوات اللي ممكن تكون بتقدم محتوى جنسي وموجوده على يوتيوب اللي هو المحتوى البلس 18، القنوات دي ممكن تكون موجوده لغايه دلوقتي ولكن اليوتيوب سايبها، بس هو اليوتيوب مش سايبها بمزاجه، هي دورها جاي بس هي لسه ما جاش دورها عند يوتيوب لا اكتر ولا اقل. فهو مش بيواجه المخالفين كلهم مره واحده. هو ممكن تلاقي فتره ايه، ممكن تلاقي فتره كده يقول لك اليوتيوب عامل حمله اغلاق قنوات كبيره جدا، ممكن تلاقي مثلا يطلع لك سياسه في فتره من الفترات وتيجي بعد كده تلاقي عدد كبير جدا من القنوات بيتقفل. فهو بيواجه كل المخالفين بس بيواجههم بالدور، بيواجههم بشكل تدريجي. ما تفرحش ان انت دلوقتي مخالف على يوتيوب وانت شغال وعادي والدنيا معاك جميله، لا انت دورك جاي. لو انت عارف ان انت مخالف خاف على قناتك وخاف على شغلك عشان اليوتيوب ما يروقش عليك بمعنى اصح كده. طيب الحاجه اللي بعد كده وهي التعليقات المتكرره. التعليقات المتكرره بمعنى اصح اللي هو واحد يدخل على الفيديو بتاعك يفضل يكرر لك في عدد كبير جدا من التعليقات، او يكتب لك التعليق هو يكتبه لك على نفس الفيديو، يكتب لك التعليق هو بدون التغيير في اي حاجه. ده بيعتبر سبام او بمعنى اصح يعتبر محظور، وممكن اللي بيعمل كده ممكن قناته تتقفل. المحتوى التابع لجهه خارجيه، احداث البث المباشر التي تهدف الى بث محتوى يملكه مستخدم اخر ولم يتم تصحيحه حتى بعد تلقي تحذيرات متكرره عن اساءه استخدام محتمله، ويجب ان يراقب مالكو القنوات احداث البث المباشر الخاصه بهم بشكل نشط وتصحيح اي مشاكل محتمله دون تاخير. اللي هو بمعنى صح كده بكل بساطه اللي هم بتوع ملخصات المباريات. انت مثلا النهارده في ماتش مهم او في ماتش معين انت عايز تعرضه، بتيجي بتروح فاتح بث مباشر عندك على القناه وبتيجي بتروح عارض مثلا من التلفزيون او من شاشه الكمبيوتر بتاعتك، تيجي تروح عارض الماتش ده كده انت محتوى تابع لجهه خارجيه بمعنى اصح، لان انت مش بتملك الحقوق بتاعته. ساعتها برضو ممكن اليوتيوب يلجا ان هو يقفل لك القناه بتاعتك. سياسه محتوى مخادع وممارسات احتياليه. الحاجه اللي بعد كده والحاجه الاخيره بيقول لك تنطبق هذه السياسه على الفيديوهات واوصافها والتعليقات واحداث البث المباشر واي من منتجات او ميزات اخرى على يوتيوب. وهذه القائمه ليست شامله، ويرجى العلم ان هذه السياسه تنطبق ايضا على الروابط الخارجيه في المحتوى الخاص بك، ويمكن ان تشمل ذلك عناوين اليو ار ال القابله للنقر وتوجيه المستخدمين شفهيا الى مواقع الكترونيه اخرى ضمن الفيديو بالاضافه الى اشكال اخرى. يعني ايه الكلام ده؟ بكل بساطه عشان بس اشرح لكم الجزئيه دي، هي بتتلخص في حاجات بسيطه قوي، ان انت توجه المشاهد لموقع خارجي تطلعه بره اليوتيوب. يعني ايه الكلام ده؟ طب ما انا حد هيجي يقول لي دلوقتي طب ما انا حاطط في الوصف مثلا بتاعي بتاع الفيديوهات انا حاطط مثلا رابط للفيسبوك، حاطط رابط للتيك توك، حاطط رابط للانستجرام، طب ما انا كده بوجهه خارج يوتيوب. ايوه بتوجهه خارج يوتيوب ما فيهاش اي مشكله خالص، لان المواقع دي مواقع رسميه ومش مواقع مخالفه. يعني مواقع التواصل الاجتماعي دي مش مواقع مخالفه ولا مواقع فيها اي حاجه اطلاقا، لا دي مواقع رسميه. هو هنا يقصد المواقع الخارجيه اللي هي بتبقى مخالفه، المواقع السبام، المواقع اللي بتعرض حاجات موجب 18، الحاجات دي كلها انت بتطلع اصلا المشاهد بره يوتيوب. وغير ان انت كمان طلعته بره يوتيوب، لا انت
كمان طلعته بره يوتيوب مع اصلا موقع مخالف، فساعتها ممكن اليوتيوب يقفل لك القناه بتاعتك بسبب برضه سياسه المحتوى المخادع وسياسه الممارسات الاحتياليه. عشان كده احنا دايما بننصح ان محدش يحط في التعليقات المثبته، محدش يحط حاجه توجه المشاهد بره يوتيوب، محدش يحط موقع مخالف، محدش يعمل الكلام ده اطلاقا. عايز تحط حاجه حط فيديو ليك، انت كده كده ممكن ان انت توجه المشاهد عن طريق فيديو ليك او عن طريق الرابط بتاع فيديو ليك، كده كده هو هيبقى جوه يوتيوب. عايز توجه المشاهد لحاجه خارجيه على يوتيوب، ممكن توجهه على الانستجرام، ممكن توجهه على التيك توك، ممكن توجهه على الواتساب، ممكن توجهه على الفيسبوك، ممكن توجهه على اي حاجه من دي، بس ما يكونش الموقع موقع مخالف. يعني مواقع التواصل الاجتماعي ومواقع السوشيال ميديا دي مش مواقع مخالفه، ممكن انت توجه المشاهد عليهم بشكل طبيعي خالص، لكن ما توجهوش لموقع تاني وانت مش عارف الموقع ده ممكن يكون مخالف ولا لا. لو انت بقى عايز ان انت تعمل الموضوع ده او عايز ان انت توجه المشاهدين لمواقع خارجيه والكلام ده، ممكن ساعتها ان انت تعمل مدونه، وممكن المدونه دي انت تحط الرابط بتاعها في الروابط عندك في قسم لمحه، وساعتها تقول للمشاهدين تقول لهم ادخلوا على المدونه وروحوا للرابط اللي انا سايبه لكم هناك، لكن ما تحطش في التعليقات المثبته ولا تحط في الوصف حاجه وانت مش عارف اذا كانت الحاجه دي مخالفه ولا لا. هو ده كان يبقى الموضوع بكل بساطه. هي دي اختصار شديد جدا لموضوع سياسه المحتوى المخادع والغير مرغوب فيه. رجاء من حضراتكم حافظوا على شغلكم، رجاء من حضراتكم ما حدش يعمل حاجه مخالفه لسياسات يوتيوب، لان اليوتيوب حرفيا في الفتره الاخيره ما بيهزرش. اليوتيوب حتى في رمضان في الايام اللي احنا فيها دي بيركز مع المحتويات زي ما قلت من شويه، اللي هي بتقدم ملخصات للمسلسلات، وبيمسك كل قناه كده بيديها الواحده المحترمه ما بتقومش منها. لو عندك بقى استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايك واشترك وسبسكرايبك واي لينك تواصل معايا الخاص بيا للتواصل معايا هتلاقوه تحت في الديسكربشن. اشوفكم في فيديو جاي. سلام.